እግዚአብሔር አምላክ መስገን እታ ዝሓለፈ ቀዳም ዝረአናያ ኣብ ቁጽሪ 8 ዘላ እቲ ጸልማት ሓሊፉ ኢሉና ኣሎ ኣብቲ ትግርኛና ጸልማት ይሓልፍ ኣሎ ክትርጎም ተገበኦ ኢለኩም ነረሽዑ እቲ ብርሃን ሓቂ እውን ይበርህ ከም ዘሎ ስለዚ ሕጂ ካብ ኣስለን ንቅጽል حزكم واخد كونو تصفى قبر أزيو تدلعي كفل صحفيو بزعباتين نزارب والله زلنا قصر شبحتن سحسرتو حدا زلو نتتقبراوي هو كريستنا سلازي نمذكري زاكل زيا برالو خسلازي تمليسنا ابتنا حدش كن كيدنا سلازي اتدرو كواي بره الله زبل سنسلت قالات نتي أمسات يسوع كريستوس بمسات بريهو زجهاد عوت حقي قبل الحصوت عوت برهان قبل السلمات عوت فقري قبل السلئي عوت كريستوس قبل السيطان سروحون زقل سنسلت قالاتيو إلوكم سلازي تابرهان تبلا زلا مستي ممسا يسوع كريستوس زمصه ግን በመልአት ተብርሃን በሪሁ ዝደምቅ በተኻልአይ መስዓት ኢየሱስ ክርስቶስ ሙኻኑ ስለዚህ ኣብዛ ምድር እዚኣ ኸለና ጎኒ ክልተ ጸልማቱን ይኸይዳሎ ትቢ ጸልማት ይሐልፍ ይዘለምበር ገና ሓሊፉ አይወደአናሎ እቲ ብርሃንውን ይበርህ ይዘለምበር ክሳዕትናይ መወዳእታም ከም ናይ ብርሃን ናይ ሙሉእ መዓልቲ ዝኸውን በሪሁ ኣብቲ መደምደምታ ኣይበጽሐን ይዘሎ ስለዚ ኣብቲ ህይወትና ዞም ክልተ ነገራት እዚኣቶም ኣብዛ ምድር እዚኣ ኣብዛ ዓለም እዚኣ ስለዘሎ ክፈራረቁ ተኽእሎ ኣሎ ናብትን ክንከይድውን ተኽእሎ ኣሎ እሱ ዝነግረና ዘሎ እቲ ፍጹም ሙሉእ ብርሃን መዓልቲ ክሳዕ ዝመጽእ ድማ ማለት እቲ ኻልኣይ ምጽኣት ኢየሱስ ክርስቶስ እቲ ጸልማት ይሓልፍ ኣሎ እቲ ብርሃን ሓቂ ከዓ ድሮኳ ይበርህ ኣሎ ቶም ጥቕስታት ኣብኡ ኣለው ስለዚ እዚኣ ከዘክረኩም ስለዝደለኹ ናብዚኣ ቁርብ ናብዛ ናይ ሎም ቅድሚ ምእታወይ ክትሕዝዋ ይቕጽል ካብul ግብ ይቕጽል ስለዘሎ ክትሕዝዎ እደሊ ቁጽሪ 9 ኣብ ብርሃን ኣለኹ ዝብል ዝብርሃን እዚ ሕጂ ዝኽንገልጾ ጽናሕና ብርሃን ማለት እዩ ንሓጢኣት ከዓ ንሓው ከዓ ዝጸልእ ክሳዕ ሕጂ ኣብ ጸልማት እዩ ዘሎ ኢሉና ኣሎ ነቕልበሉ እቲ ኣብ ብርሃን ኣለኹ ዝብል ንሓው ከዓ ዝጸልእ ዝብል ሓረግ ቅርብ ኢልና ክንሪኦ ኢና ሐዋርያ ዮሐንስ ኣብ ዝሓረግ እዚ ብርሃንን ፍቅርን መካይቲ ጸልማትን ጽልእን ድማ መካይቲ ምዃኖም ኣፍሊጡ ኣሎ ስለዚ ጸልማትን ጽልእን ብሓንሳእ ተተሓሒዞም እዮም ዝኸዱ እቲ ብርሃንን ፍቅርን ከዓ ተተሓሒዞም ከም ዝኸዱ ይነግረና ኣሎ ኣብ ርእሲኡ ድማ ብርሃንን ጽልእን ብሓደ ዘይላገቡ ምዃኖም ኣፍሊጡ ኣሎ ብርሃንን ጽልእን ኣይላገቡን እዮም ብርሃን በሪሁለ እዩ ኣብ ብርሃን ከዓ ነብር ኣለኹ እናበለ ንሓው ክጸልእ ኣይኽእልን እዩ ክልቲኦም ኣይላገቡን እዮም ብባህሪ ብእንታይነቶም ስለዚ ሓደ ሰብ ኣብ ብርሃን ኣለኹ እናበለስ ንሓው ክጸልእ ብፍጹም ኣይከኣሎን እዩ ኣይላገቡን እዮም ንሓው ዝጸልእ እንተኾይኑ ግና ንኣፉ ደኣ ኣብ ብርሃን ኣለኹ ይብል እምበር ብኽውንሲ ብሓቂ ገና ኣብ ጸልማት እዩ ዘሎ ነታ ሐዋርያ ዮሐንስ ኣብ ዝሓረግ እዚ ገሊጽዎ ዘሎ ሓሳብ ቀሪብና እናተገንዘብና ኸነስተውዕሎ ምእንቲ ኸኽለና ኣብ ክልተ ኸፊልና ክንሪኦ ኢና ቅድም ኣብ ብርሃን ኣለኹ ዝብል ኢለና ኣሎ እቲ ዝብል ቃል ነቕልበሉ ኢና ሃለገኦን ዝብል ቃል እዩ ሕቲ ሰማያ እዩ ንጽል ቁጽሪ ተባዕታይ ጾታ ህልው እዋን ገቢራዊ ዓምድ ወሳናዮት ግሳዊ ቅጽል ወይ ከዓ አርቲኩላር ፓርቲሲፕል ለገኦ ዝብል ቃል እዩ زعينة الزراربا حواريا يوحنس أبت معرف حده كاب كتو شدشت جميرو ونيريو زبل بل نعافو ززارب بتقبار جن زينبر نخجلت إزتكمل زقص زد ما وترونة مبال ويمزراب زبل حسابو حزيل زوفر كاليو
نعو أب التترجم إن زبهال الله أب وشتي أب صفحي أب كلل وي بزسمع أمر مسارحي زقلص ترجم حازي لزوفر مستواد دايم أب زعودنا بابزي جنا نتي أب وي أب وشتي وي أب صفحي وي أب كلل زسمع ترجم حازيلو إيوافيرو زلا اتبرهان تترجمو زلا 240 زبال قال كا حتى انفاتاي صفحي نقلبلو وي كا ديتيف لوكوتيف كيز ايو نصل قصري اغاغولاي صوتا وسانايو تسمتي فوس وي كا فوس زبال سم ايو ازو سم زدما نتي برهان زبل ترجمه حازيل زوفر سميو دغاغيمنا اخاب معراف حد قصر 5 جميرنا نرخبو صنحنا ايو أبجلي مفرداتو نتي تفتراوي ترجمه مالت نزجوزاوي تفتراوي سلمات برهان كجلس وفريو أبجلي مفرداتو جنا نمنفساوي برهان زجلس ترجمه حزيلو يوفر إيو هوريا يوحنس أبتوان جيلو إسران سلستن جزياو فيرو والله كابت معرف حده قصري 4 إز جمر برهان هيوت تنايزل عالم هيوت التبره برهان فقالت يزجمر بدحري إجنانة يسوس كريستوسون ناب عالم كل سب زبر برهان إلي يقلص أبزام الاختزياء 4 جزء وفيرو زلو أقدم أبتمعراف حده قطري حمش رخيبنا يلنا بدحري إخاء أبز معراف كل قطر شمنت رخيبنا يفزح لفصومن تزراري بنالو ألنا أبترأي مصحف خاء كالوت صحفاتو ون 3 جزير رخيبنا يلنا برأي معراف إسران حدن قصر إسران 3 قصر إسران 4 معراف إسران كلتن قصري حمشته كتم ببوم تم تقصتات يتصبيت زقبر أخيم ببكوم زحلف زلخو جزير قطبي جن كنم ببوم كلنا أتي ترجم برهان انتاي مخانو يريونايم سلزيتي هوريا يوحنس نت أبرهان إلى وزله in 240 زبها الحرج أبزام اللخطزية 4 جزي أو في روى الله أبت معرف حدا قطر شبعات تخلت جزي أو في روى رخيبنا يلنا أبز معرف كلته حجي قطر الشعات تنرخب لنا أب قطر 10 ون الله أبرهان زحرج زدما أبرهان أب وشتي برهان أب كل برهان أب صفحي برهان زسمع ترجم زهب حرج مستواد دايوت إيو هوريا يوحنس نتوم برهان زبل قالن سلمات زبل قالن نتحازة أمر أقوى تتحازة أمر أقوى انت هلوهم كابتي أبتقدم معرف زقل صلو ترجمو قربي في اللمخانو قدم تحبيرو الله أبتي معرف حدا يخجل سكالله أملخ برهانيو إيلو كل ساعة انتهي النت أملخ بدحري إخاء أبرهان زنبر قبل كله أبرهان تقالو زنبر أبزقنا بفل لاينة برهان زبل حسب كم زي أقدم أبيلي خابت زحلفه سومن زوصدنا يزرعنا يوم يتبرهان بقدام مسعات يسوس كريستوس زبرق برهان بخلا مسعات يسوس كريستوس فتسم دميق زبر برهان نسيطانن نغبرتاتون نموتن نخل صعبين نايموتن وحت أبيلو ومستفئة ات بمخنيات حاتيات زعات وزبل كله توحيتو بعوت توحيتو ساعة زطف قصنا بلا نادمق زخيد زل برهان كيغلصيو تتقيملو زل سلازي تتحازو انت خونه أبتي معرف حدا قدم أملاخ برهاني إلونا تقدسنا أملاخ كجلسيو بدحريقن كم تنص أبرهان زلو خلنا نخل أبت برهان حقي نخجلس بحفشة تتقيم له أبزقنا بفلاي نتي بقدامي مسعات يسوع كريستوس زبره نتسألمات ملؤ بملؤ كيات فوق الله نادفئ نعيه زخصل زلو عينت قعزنا يتبرهان إزقل ظل نقلب لنا أتعبز عودنا بابز حزيل وفي ظل ترجم أتي ود أملخ سقاب ملباس غجهاد زجمرن زبره ظلن مقله أملخا وفقرن أملخا وبرهانن إيو
اتي ابرهان زبل حركه نصفحن كللن اتي مسغا ملباسه ود املاح تتحيزو زجمرن دروز برህ ዘሎን ኩሉይ ምግላህ ይዝገልጽ ስለዚ ኣብ ዝብርሃን እዚ ኣለኹ ዝብል ኣይናይ ህልው እዋን ዘይውሱን እቲ ኣይም ዝበሃል ግስ እዩ እዚ ግስ እዚ ከዓ ኩሉ ግዜ ነቲ እዩ ወይ ከዓ ኣለኹ ዘስምዕ ትርጉሙ ሓዚሉ ዝወፍር ስለዚ ትግስ ብመልክዕ ህልው እዋን ዘይውሱን ወፊሩ ምህላው ከዓ ብቐጻልን ማዕባልን ማለት progressive አይነት ምህላው አብርሃን አለኹ ንዝብል ጃህራም ትገልጽ ወፊር ምህላው እትሰዋሱ ይነግር አለው ይነብር አለኹ ወላ ሓደ ግዜውን ካብት ብርሃን አይወጻኹን ኩሉ ሰዕ በቀጻሊ ጸኒዕ አብርሃን የዝነብር ዘለኹ ንዝብል ይዝገልጽ ዘሎ እትን ሓውዝ ጸልእ ኢሉና ዘሎ تحساب نقلبر لينا نابت تقرين أنا زي تترجم اللي تخاء زبل أقولنا تحساب يقصل كم زلوا إذا نقرنا زلوا تنحوز زبل قلت في لك حلفة تقال أدلفوس زبهال كاليو دلفوس زبهال جند تقال مهتسن مالتي أتي أدلفوس زبهال كا دك حدا مهتسن ولد حدا مهتسن أحوات ولد حدا مهتسن كاب حدا ولادي التولد حاو وي حدا بهراو ولد زلو حاو ودهاجر حاو وي بحونت سب حاو وي كا بأمنت حاو زي سمع ترقم زب قدم أسفحنا تزاربنا له إيو إذا قال إزي أقول لنا تحول وزلو أو توز بحال كندسمي بملك حتى جنتيف إيو زلو ربحتنا يتي أوتوس زبحال قال إيو سلازي نحوخ بالكالله إذا سنسلت قالات إزي أبزا ملأختي إزي عصرتو سلسة إزي وفي رخبنا إيو قالنا تون عدل فون أوتو زبل أبزغا يجميرو مالتي أبز معراف كل التقصرة الشعاتي أبزي يجميرو أمنتي خريستيانات أب حدش كدان كريستيانات دكا مزامرتي أحوات أمنتي قدسان تباهلهم تسويهم ألو تنبوصا زنبرو زي أمنتي كريستيان بزبل سم يسويهم نبرو أب قبر هواريات معراف عصرتو حدا قصر إسران شدشتن قبر هواريات معراف إسران شدشتن قصر إسران شمنتن قدام بيتروس معراف 4 قصر عصرتو شمنتن دحري تلم يدنبر اتم علماويان ذهبوا مسم يؤذي كريستيانات زبل نكريستوس زمسلو بناينا أدا عينة مسوعي كون نهيبهم منياتون يسوس كريستوس كم حدا مسحاتي يري وصل زنبر مالتي اتدق مزامرت السم زبل سم دما اب حدش كدان مسوعي خلاتهم امنتي اونجيل يوحنس معراف كلته قصر 11 معراف 6 قصر 61 مسوعيتهم 10 كلته طراي اونجيل يوحنس معراف 13 قصر 5 مسوعينتهم طمقت يوحنس طراي تقبلوا قبر حواريات معراف 19 قصر 1 5 خوينه تزوتيرو الله نتي أحوات تترجم زله أدلفون زبال مسوي عندما قدم لقاسيو نتم دقم زامرتي مالت أتا ماثثيون كجلس تتقيم له أب قبر حواريات معراف حدا قطر 15 سلزنتهم دقم زامرتي يسوع كريستوس أحوات بزبل مسوي قدم دكتور لقاس إمالتي أب قبر حواريات معراف حدا قطر 15 بدحري جنا مسوعتهم أمنت كريستيانات كوينة الزوتيرو الله زي أونجيل يوحنس معراف 21 قصر 23 رخبينا قبر حواريات 9 10 21 أب قدام يتسلونك معراف 4 قصر 10 معراف 5 قصر 26 أب قدام يملختي يوحنس كا معراف 3 قصر 14 أب سالساي ملختي يوحنس معراف 1 قصر 5 قصر 10 سلازي زوتر كوينو مالتي أحوات زبل مسوعي سم اتم كريستيانات
بيتروس دما نتحونت زترغم هي أدلفوتس زبهال قال نكريستياناوي حونت كجلص كلتا جزية تقيملو الله أب قدما بيتروس معرافة خلته قصر 14 معراف 5 قصر 9 أتا أمنتي زبهال مسوي خابتي أتوم أمنتي زترغم هوي بيستوي زبهال أب قبر هواريات 10 أب قدما تيموثاوس معراف 4 قصر 10 كلته أتوم زأمنو زترغم هوي بيستيون تس زبهال أب قبر هواريات كلته 4 أب قدما بيتروس كلته قصر 7 أب قدما تسالونكي معرافه 1 قصر 7 أب إفسون معرف 1 قصر 19 20 حدا نزل إزي أتم زأمنو هلو أوان إزلو أتم زأمنو زلو تسمى حسابي زلو participally ويقصاو غصلي بات أتم زأمنو سون زترغم هوي بيستيو سانتس زبهال الكا أب قبر هواريات 4 30 كلتن أب إبراويان معرف 4 ون قصر 3 الله أتم زأمنو زسمع حساب إزلوا إزمالتيو بحلف أوان بحلف أوان زأمنو زسمع حساب إزلوا بزما تصوع وانت تصوع مالو أتم قدوسان بزترقوم هوي هاجيوي زبهالكا أبحي أتم تقصتات أبولونا سلازي كريستيانات آمنتي بزي يصوعوا إيام مالتيو أبزغفل الصحف الزخاء تحوز بالمسوعي مسوي آمنت كريستيانات كوين وفيرو زل بزعبا سقاوي حونت أكون الزارب زل لذا هواريا يوهنس نحوس لزبله بزعبا سقاوي حوي زارب كم زل غيركا حسب أي قبأن إيو كومو قرم زحاسبو نزغفل الصحف زي وي دك حدا سبعي وي كا دك حدا سبعيتي وي دك حدا سبعين دك حنت سبعيتن نزخونو خطعرقوهم كله خطقسو خلو سميعي مالخو تخكل ترقمي كونن أبزي ختقبر أبزي قبوا عينتي تقبر الله تمامرح مالتي بزن ما حدا أمان كريستيان نخالق أماني حوز غنا كريستيان كسل تخولو خمزلو إذا حبر زلو تخولو الله كم خنقبرجن أي قبان أماني نأمان حوصل أتخلو زي بالنيرو أنت زخون جنا هواريا يوحنس بولكاوي مجلسي نحو إلو كصحف أحمد لي النبرة بار هواريا يوحنس كم تقدم دقاقي موز قبره بزعبا كون أمن تخود كل زخلو حدا جنيا ودكت إذا تنكزله لك أقمت أب قدام أي ملختي يوحنس معرف حدا أب قطر 6 أب قطر 8 أب قطر 10 تزقلصه عينة حساب مالتي أب زعودا باب الزب في الله يقنا اتنحوز تسأل آماني أب تزحلف زل الزمن تسألما خاب تزحلف زل الزمن تسألمات زي وسأموخانو إذا فلت زل حجي بوزيشن علي عيد حنن أيكونا نزمل زلو دحين خلص بتكبر أبايتا أبنابرا جنا أبسلمات يزنبر زلم لك أخم تقدم قابتي معرف حدا قطر 6 قطر 7 تزاربنا له سيت نقرنا زلم مالتي اتزصلو تترجمو زلو مي ساون زبهال قال دما حتى سماياي نصل قطري تبعتاي صوتا كلو اوان جبيراوي عمد قصاو غصل مخانو نقل بولينا قصزغا مصبع تسعراري سره مخان بصلئي مدراخ بصلئي مدفعن ملعالن زسمع ترقم زب قصيو أب حدش كده أنا استات 4 جزي أبي الوفير الله أبزام الاختزي آخا حمشت جزي وفير الله أبزي قطرة الشعاتة رخبنا يالنا أب قطرة 11 رخبنا يالنا معراف 3 أب قطرة 10 أب قطرة 10 أب معراف 4 أب قطرة 10 رخبنا يو اللنا اتقصاو قصل بملك هلو اوان وفير مهلاو دما قبرت قصاو قصل مس قبرت قند قصي اتمولا حساب بحنسا وي بأدراغا مالت سايملتني وصلي اور كور concurrently مخانم زقبرو تسواسو ينقر الله
اتقند قصة مولو حساب كا اتيات تزسعب حرق ايو زلو تترجم زلو استن زبحال قصي سلازي اتزسل الناس اللي أخلص بأدراجا ويكا بحنسا أبسلمات ايو زلو يبلنا الله الناس اللي أخلص أبرهان كل لا يخيلني زبل حساب إذا نقرنا زلو بمسارة تحق سواسو قصاو قصل دمه اتقبر نحو مثلا ان قبر أبسلمات مهلاون بحنسا وي بأدراجا simultaneously or concurrently مخانم زقبرو اتسواسو ينقر الله اتقصاو قصل بملكع الجبيراوي عمد وفير مهلاو خا بزعبا اتي انقيلون نطيفون حوز صل اماني يزارب مهلاو تسواسي ينقر الله بخال ازراربا حدا سب كصل خلص فقيد يتصل كونيلو تبقيسو انقيدو يصل ማለት እተጽለስ ዱብል ዝወድ ቆነ ኩራ ከነ ናይ ምርጫ ነገር እዩ ይዝብለና ዘሎ መሪጽ ካዝግበር እንበር ዱብል ዝወድ ቀካ ነገር አይኮነን ይዝብለና ዘሎ ካላይ ቅጽልና ተኸላይ ሓረክ ሳ ሕጅ ኣብ ጸልማት አሎ ይዘሎ ይለና አሎ ተአብ ተተርጉም ዘለ ጽፍሕ ዝገልጽ ቃል ብዙሕ ግዜ አይወስደልኒ እቲ ጸልማት ተተርጉም ዘሎ ቲኤ ስኮቲአይ ዝብል ቃል ይነቅልበሉ ኢና حتى أنفاتايوت صفحي dative locative case لذي تقال تسكوتي از بهالقاليو دغاغي منارخيبنا يو سلازلنا حجنحو نويح غزي ايك وسدلون مالتيو سلازي اب صلمات يزلو اب زعودن باب زغنات صلمات يلو زلو ات ببرهان يسوع كريستوس بسغا لبيس خمصخلا اب زمدر تصنحو سيطانن حسابون قبرون فقادون وسيت نايت قبر ديابلوسون بمولو تقليلون زحازة أنصار ات يسوس كروسوس كفروسوس دمسي مالتي حصر بالزبالة مقد مالتي سلازي اب سلمات قبل ان داخل إيزالله إلونا الله هلو اوان عملكاتي عنكس إتو سواسو اتقص بملك هلو اوان وفيرم هلاو اتنحوز صل اماني كل ساعه بقصالي صنيعو ابصلمات الله مخانو تسواسو ينغرالو اتي قص بملك عملكات عنقص وفير مهلاو دما اتنحوز صل اماني ابصلمات الله مخانو نحواريا يوحنس غود كوين زرايو زنبرخون حق مخانو تسواسو ينغرالو اتكسع حجي تترجم زلو هيوس زبال قال دما نجزي زقل توسخ قصيو اتحجي تترجم زلا ارتي زبهال قال كالومي حجي ابزي اوانزي ابز غزيزي ذا سمع ترجم زهب توسخ قصيو 35 غزي بحدش كدان وفي رخيبنا يلنا سلازي سي اتم كسع حجي تترجم زلو هوس ارتي زبهالو خلت قالات كسع حجي كسع لومي كسع ابز غزي ازي زسمع ترجم زهب سنسلت قالات ايو اتما زم كل التقالات زياتهم كا ابو انجيل يوحنس 3 غزي رخيبنا يالله مالنا معراف كل تقصر 10 معراف 5 تقصر 10 7 معراف 10 6 تقصر 24 اب قداماي قرنطوس دما 3 غزي رخيبنا يا مالنا اب قداماي قرنطوس معراف 4 قصر 10 3 معراف 8 قصر 7 معراف 10 5 قصر 6 حواريا يوحنس ابرهان الله زبل نحوخ ازصل كسع حجي ابصلمات ايو زلو كبل كله دما افخال ززارب نابرو دما خال ززارب مخان ايو زنغر زلو مالتي እዚ ማለት ድማ ከም ተሐዋርያ ጳውሎስ ብዛዕባ አብደሴት ክሬጠስ ዝነበሩ ሰባት ዝብሎ ኣብ ቲቶስ ምዕራፍ 1 ቁጽሪ 15 ዘሎ نأملاح كم زفلت وبعلم يبلو فنفناتن زي الزوزون سنة يقبر زبال خل زي تقمن بمخانهم قنا بتقبرهم يخحدوا علو إلو وزر لك أخوامي مالتي سلازي بقافهم برهان أبرهان نازل لنا دحينا إنا النابولي يوم زاربو بهي وطمن بنابر أمن قنا زدحنا سبن أبرهان زل سبن
ዝነብሮ ናብራ ይኮነን ዝነብሩ ስለዚ ኣፎም ካልእ ህይወቶም ናብሮኦም ካልእ እዮም ዝኾነ ዝብለና ዘሎ ብኻልእ ኣባሃላ ብዛዕባ ውሽጣዊ እንታይነት ኣምላኽን ፍጹም ፍቓዱን ብዙሕ ክመሃሮ ዝግባእ ተሪፍዎ ስለ ዘሎ በኣጉል ድፍረት ንየሱስ ክርስቶስ ብግላውን ተመኩራውን መገዲ ኣዕሚቆ ፈልጠ እየ እናበለ እዩ ዝጀሃር ዘሎ ግን ኣይኮነን ንየሱስ ክርስቶስ ከምቲ ዝግብኦ ገይሩ እንተዝፈልጦ ነይሩ ግና ንሓዉ ኣይመፀልኦን ነበረ ስለዚ ኣብ ብርሃን እዚ ሓድሽ እዚ ንሓውኻ ምፅላ ተቋሪኖምን ተቃዲዮምን ብሓደ ክነብሩ ኣይክእሉን እዮም ኣብዚ ብርሃን ናይ ዝሓድሽ ዘመን ዝነብር ኣለኹ እናበለ ንሓዊ ክፀልእ ዝኽእል ሰብ የልቦን እቲ ብዝረኣይ መገዲ ንሓዊ ዘፍቅሮ ኣማኒ ድማ ኣብ ብርሃን እዚ ሕጂ ክበርህ ጀሚሩ ዘሎ ብርሃን ሓድሽ ዘመን ይነብር ኣሎ እዚ ክብል ከሎ ከዓ ሃዋርያ ዮሃንስ ንደቂ ሰብ ኣብ ክልተ ወገን ከፊሉና ከም ዘሎ ነቕልበሉ ኢየሱስ ክርስቶስ ባዕሉ እውን ኣብ ምድሪ ከሎ ንደቂ ሰብ ምስኡን ኣንጻሩን ኣብ ዝኾኑ ክልተ ወገን ከፊልዎም ኣሎ ንኡ ድማ ሉቃስ ኣብ ሉቃስ 11 ቁፅሪ 23 ምሳይ ዘይኮነ ንሱ መቐናቕንተ እዩ ኢሉና ኣሎ ምሳይ ዘይእክብ ድማ ይዘሩ ኢሉ ጽሒፍዎ ኣሎ ምሳይ ዘይኮነ መቐናቕንተ እዩ ካታ ኤመው ኣስተን መቐናቕንተ ወይ ኣንጻረይ እቲ ምሳይ ዘይኮነ ሲ ኣብቶም ኣንጻረይ ዝኾነ እዩ ተሰሊፉ ዘሎ ይዝብል ዘሎ ማቴዎስ ድማ ነዚ ምሳይ ዘይኮነ መቐናቕንተ እዩ እቲ ምሳይ ኮይኑ ዘይእክብ ከዓ ይዘሩ ኢሉ ጽሒፍዎ ኣሎ ሃዋርያ ዮሃንስ ከዓ ከምቲ ኢየሱስ ክርስቶስ ዝገበሮ ገይሩ ንደቂ ሰብ ብሙሉእና ኣብ ክልተ ደንበ እዩ ከፊሉና ዘሎ እቶም ቀዳማይ ወገን ምስ ኣምላኽ ሕብረት ዘለዎም ኮይኖም ኣብ ብርሃንን ኣብ ፍቕርን ዝመላለሱ እዮም እቶም ካልኣይ ወገን ድማ ምስ ኣምላኽ ሕብረት ዘይብሎም ኮይኖም ኣብ ጻልማትን ኣብ ጽልእን ዝመላለሱን ዝነብሩን እዮም ነቕልበሉ ሕጂ ብዛዕባ ዓለማውያን ኣይኮነን ዝዛረብ ዘሎ ንሓዉ ኢሉ ኣብ መንጎ ካብ ኣምላኽ ተወልዱ ውሉድ ኣምላኽ ዝኾነ ክልተ ኣመንቲ ይዛረብ ዘሎ ልቢ ደቂ ሰብ ብእንታይነት ባህሪኡ ንሓደ ነገር ዘፍቅር ንመቃርንቱ ድማ ዝጸልእ እምበር ጥራዩ ባዶ ክኸውን ኣይክእልን እዩ ወንጌል ዮሃንስ 3 ቁፅሪ 17 ቁፅሪ 7 ምዕራፍ 15 ቁፅሪ 18 ምዕራፍ 17 ቁፅሪ 14 ኒውትራል ክኸውን ኣይክእልን ኣጓጉላይ ክኸውን ኣይክእልን እዩ ካብ ክልቲኡ ናብ ሓደ እዩ ዝውግን እቲ ዝጸልእ ተተርጊሙ ዘሎ ሚስኦን ዝበሃል ቃል መቃርንቲ እቲ ዕርክነታዊ ምፍታው ዝገልጽ ፊለይን ዝበሃል ቃልን መቃርንቲ እቲ ጽኑዕ ዘይነቃንቕን ዘይልወጥን ፍቕሪ ዝገልጽ ኣጋፓን ዝበሃል ቃልን ኮይኑ እዩ ወፊሩ ዘሎ እቲ ዕርክነታዊ ምፍታው ዝገልጽ ፊለይን ዝበሃል ቃል ኣብ ዘምስዕቡ ጥቕስታት ወፊሩ ኣሎ ዮሃንስ 12 ቁፅሪ 25 ምዕራፍ 15 ቁፅሪ 18 19 ኣብ ሉቃስ 14 ቁፅሪ 26 እቲ ጽኑዕ ዘይነቃንቕን ዘይልወጥን ፍቕሪ ዝገልጽ ኣጋፓን ዝበሃል ቃል ከዓ ኣብ ዘምስዕቡ ጥቕስታት ወፊሩ ኣሎ مرأي كون يوم تم تقصتات زرزرم زلقو مبركاب مزبزحو أزيم بزحبو تاتاتي وفيرو زلو قدما يملغت يوحنس معراف 3 قطر 14 قطر 15 معراف 4 قطر 10 ماتيوس معراف 5 قطر 43 معراف 6 قطر 24 كومونا بإفسون معراف 5 قطر 27 كسا 29 زلو ناب قطر 10 تسقر اللغو اتنحوز زفقرو أبرهان إزنبر معنك فون يبولن إلنا الله سلازي أمانو خينو أبصلمات زنبر نحوها ألصل أبصر شعاتنا جيرنا الله أمانو خينو نحوز زفقر أبرهان كأزنبر كأبز حجي قطر 10 ينقرنا الله اتنحوز زفقرو تترجم زلت الزفقرو تترجم زل قال نقلب لينا قلت في لك خيده 10 حدا خمس لزدلي حتى سمايا ينص القطري هلو اوان جبيراوي عمد
ወሳናዮት ግሳው ቅጽል ወይ ከአርቲኩላር ፓርቲሲፕል ይዘለቲ አጋፖ ዝበሃል ግስ እዩ ዝግስ እዚ ምፍቃር ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ ቃል እዩ እቲ ንሓውዝ ዝብል ሕሊፍ ኢለ የለኹ ምክንያቱ ኣብቲ ቁፅሪ ትሽዓተ ርኢናዮ ስለ ዘለና ኣይደጉመን ኣለኹ ማለት እዩ እዚ ምፍቃር ዝብል ቃል 140 ግዜ ኣብ ሓድሽ ኪዳን ወፊሩ ረኺብና ኣለና ሐዋርያ ዮሐንስ ከኣብዛ መልእኽቲ እዚኣ 29 ግዜ ኣውፊርዎ ኣሎ ነቕልበሎ መልእኽቲ ፍቅሪኣ ኣምላኽ ብኸመይ ከም ዘፍቀረናን ንሕና ከዓ ኸመይ ንሰባት ከነፍቅር ከም ዝግባአና እንትዛረብ ፍቅሪኣ ብፍቅሪ ምንባር ሓደ ካብቲ መለለይ ወደ መዝሙርነት እዩ ሕብረት ምስ ኣምላኽን ሕብረት ምስ ኣሕዋትን ከዓ እዩ እዚ ቃል እዚ ዘስምዖ ሓሳብ ከዓ ንኣይጥዓመኒ ባህላይ ብዘይኮነ መገዲ ገለ ክትቅበል ከይተፀበየት እቲ ዝለዓለን ፅቡቕን ሰናይ እቲ ዝፍቀር ኣካል እናደለየት መስዋእቲ ከፊላት ተፍቅር ዓይነት ፍቅሪ እያ ብኣፍካ ትዛረብ ኣይኮነትን ብግብሪ እያ ኣብ ግብሪ ትርአ እያ ክትቅበል ከይተፀበየት መንነታ ባህሪያ ብግብሪ ትገልጽ እያ ምላሽ ክትረክብ ከይተፀበየት ትገብር ዓይነት ፍቅሪ ኸ እቲ ግሳዊ ቅጽል በመልክዕ ህልው እዋን ወፊሩ ምህላው ድማ ግብሪ እቲ ግሳዊ ቅጽል እዘን እቲ ግብሪ እቲ ቀንዲ ግስት ሙሉእ ሓሳብን ብሓንሳ ወይ በኣድራጋ ሳይመልተኒወስሊ ኦር ኮንከረንትሊ ምዃኖም ዝግበሩ እቲ ሰዋሱ ይነግራሎ እቲ ቀንዲ ግስት ሙሉእ ሓሳብ ከዓ እቲ እዩ ዝነብር ተተርጉሙ ዘሎ መነይ ዝበሃል ቃል ዓብ ቃል እዚ ቃል እዚ ኣብ ቁጥሪ 6 ረኺብናዮ ብዙሕ ግዜ ኣጥፊእና ኣለና ሕጂ እውን ብመጠኑ ክንሪኦ ኢና እቲ ግሳዊ ቅጽል ብመልክዕ ገቢራዊ ዓምድ ወፊሩ ምህላው ከዓ ብዛዕባ አንቂሉን ነጢፉ ግብሪ ንሓውዝ ዘፍቅር ኣማኒ ይዛረብ ምህላው ተሰዋሲ ይነግራለ ስለዚ ምፍቃር እውን ኮነልካ ይዝግበር ድቡይ ላይ ወድቀካኒ ወሲንካ መሪጽካ ብምርጫ ይዝግበር ልክዕ ከምቲ ብዛዕባቲ ምጽላእ ዝበልናዮ ማለት እዩ እቲ ንሓውዝ ዝብል ቃል ሕልፍ ኢለዮ ክኸይድ እየ ኣብቲ ዝሓለፈ ግዜ ስለ ዝረኣናዮ ስለዚ እቲ ንሓውዝ ዘፍቅሮ ኣብ ኢሉና ኣሎ ኢን ጽፍሒ ዝገልጽ ቃል እዩ ኣብ ውሽጢ ኣብ ጽፍሒ ኣብ ክልል ዘስምዕ ሓሳብ ኣለዎ እቲ ብርሃን ዝብል ቃል ከዓ ኣብኡ ለና ኦይ ፎኦቲ ዝበሃል ቃል እዩ እቲ ፎስ ዝበሃል ቃል ቅድም እውን ደጋጊምና ዝረኣናዮ ቃል እዩ ነዊሕ ግዜ ኣይክወስደሉን ነዚ ቃል እዚ እውን ሐዋርያ ዮሐንስ ኣብ ዝወንጌሉ 23 ግዜ ኣውፊርዎ ኣሎ ኣብዛ መልእኽቱ እዚኣ ከዓ 7 ግዜ ኣውፊርዎ ኣሎ እዚ እዩ ዝነብር ተተርጉሙ ዘሎ መነይ ዝበሃል ቃል ሳልሳይ ኣካል ንጽል ቁጽሪ ህልው እዋን ገቢራዊ ዓምድ ኣመልካቲ አንቀጽ እቲ መንኦ ዝበሃል ግስ እዩ እዚ ግስ እዚ መንባር መጽናሕ ምቕጻል ጸኒዕካ መንባር ዘስምዕ ትርጉም ዘቢብ ግስ እዩ ኣብ ሓድሽ ኪዳን ኣስታት 118 ግዜ ወፊሩ ኣሎ ዓብ ቃል እዩ ብፍላይ ከዓ ኣብ ጽሑፋት ሐዋርያ ዮሐንስ ካባታቶም ኣስታት 67 ግዜ ኣቢሉ ማለት ካብ ፍርቂ ቁርብ ዝያዳ ሐዋርያ ዮሐንስ ጽራይ ኣብ ኩላተን ተንጽሑፋቱ ኣውፊርዎ ዘሎ ኣብ ጽሑፋት ሐዋርያ ዮሐንስ ካ ፍሉይ ስነ መለኮታዊ ኣምር ኣለዎ እዚ ግስ እዚ ከዓ ኣብ ጽሑፋት ሐዋርያ ዮሐንስ ኣምር ምህሮ ወደ መዝሙርነት ዝገልጽ ፍሉይ ትርጉም ሓዚሉ እዩ ወፊሩ ዘሎ ብፍላይ ኣብተን 4 ምዕራፋት እቲ ወንጌል ዮሐንስ ማለት ምዕራፍ 13 ክሳብ 16 ዘሎ ነቲ ክርስቶስ ዝመሃሮ ትምህርቲ ወደ መዝሙርነት ክገልጽ እተዘውተረ ግስ እዩ ኣብቲ ውስጠዛዊ ትምህርቲ ጉንዲ ወይንን ጨንፈርን ጥራይ 12 ግዜ ኣውፊርዎ ኣሎ ኣብቲ ምዕራፍ 15 ኣብ ቁጥሪ 3 4 ግዜ ቁጥሪ 5 ቁጥሪ 6 ኣብ ቁጥሪ 7 2 ግዜ ቁጥሪ 9 ኣብ ቁጥሪ 10 2 ግዜ ኣብ ቁጥሪ 11 ኣብ ቁጥሪ 16 ኣባይ ጽንዑ ኣባኻት ኣነ እስኻትኩም ካ ኣባይ ቃለይ ኣባኻትኩም እንተሓደረ ንኽብል ደጋጊምዎ ዘሎ ንሱ እዩ
ابتخال كفلت وانجيل بملو دما 27 غزياو فير ولا تم تقصتات اب امبيريوم الله حلفكم لهم ايه غزيان قطب ابزا ملخت زيات رايكا 23 غزياو فير ولا ام بقطر 6 زحلفه غزيات رخيبنا يتزاريبنا لنا اب قطر 10 ابزي حجي الله نرايوم تم تقصتات نسنا ملكوتاوي امر صحفات حواريا يوحنس نخنردኦም ካብቶም ጠቀምቲ ዝኾኑ ቃላት ሓደ እዚ ማለቲ አባይ ጽንዑ አነኻ አባኻትኩም ቃለ አባኻትኩም እንተሓደረ ንስኻትኩም አባይ እንተጸናዕኩም አባይ እንተነበርኩም ዘስምዕ አይነት ሐሳብ አለዎ ወደ መዝሙርነት ወይ ሕብረት ምስ አቦ ወይ ቃሉ አባና ሓዲሩ ወደቀ መዛምርቱ ሙኻና ዝገልጽ ሐሳብ ይዘለዎ አብተን ዝተረፈ መልእክታቱ ድማ ሰለስተ ጊዜ አፊሩ ወለም ካላይ መልእክት ዮሐንስ ምዕራፍ ሓንቲአታ ምዕራፍ ቁጥር 2 ላ ቁጥር 9 ካ 2 ጊዜ አፊሩ ወል ስለዚህ ትርጉም እትግሲ በመሰረት እቲ አብ ጽሕፋት ሐዋርያ ዮሐንስ ሓዚልዎ ተዘውቲሩ ዘሎ ትርጉም ዳ እንበር ብተሃዋኽ ዝድምደም ትርጉም አይኮነን ለዝነ ዝቃል እዚ ብዚ اب صحفات حواريا يوحنس حزيلو وفير زلو ترجمو بمردع انت زي تردينا يو جيجا ترجم حزنا خنكيد نخلينا بتحدث نخ هيوت ابو يلان قبل كله ايد حنن كنا بلنخلينا بتخالش نخ اب صلمات يزلو قبل كله ايد حنن كنا بلنخلينا بزعبا برهان منبر اتم امنتي بود مزمراوي عينت نبره مس املاح حبرت زلوم كوينما برهان يلون ويتهيوت ابهم يلان زبل حساب ويا اب هيوت يلون زبل حساب ويا اموت الله زبل حساب يذهب معنك في ون ابو يلبون النا اتعبرهان زنبر اما قد معنك في يبلن كخيد كلس مقد طوطحيو اتون تترجم زلكاي زبحال قال اتزرزر يقصل كم زلت حسابنا حواريانا يوحنسنا حبر خطمر زوفر قاليو اتمعنك في تترجمو زل قال نقلبلو سكاندالون زبحال قالي حتى سماياي نصل قصري اغاغلاي صوتا اي وسانا يوتسم ابزي ابتنا انجلش ارتيكولار ناون يليلخو بجيغا انارتروس ناون كون تغبو اريمكم امببولاي اخمه اتي سكاندالون زبحال سمي ازو سم زدما معنكفي مودقي مغاغي مسحاتي وي مصاوديا مفنطرا محنكولي زسمع ترجم زبسمي بزمزارع زن ز ترجم زحازغل اندما بحدش كدان 15 ጊዜ ወፊሩ አሎ ንኹላቶ ማይክን ሪኦምን ኢና ካብዛ መልእክት እዚኣ ኣብዚ ቦታ እዚ ጥራሕ ወፊሩ ዘሎ ኣብዚ ስፍራ ዝድማ ሐዋርያ ዮሐንስ ልክ አኸምቲ ኣብ ካልኦት ጽሑፋት ተንጸባሪቕዎ ዘሎ ማቴዎስ 5:29 ኣብ ሮሜ ምዕራፍ 14 ቁጥር 13 ንመንፈሳውን ሞራላውን መዕንቀፍ ክገልጽ ይተጠቂምሉ ዘሎ ኣብ ቅድሜኻ ዝጸንሕ ዓይነት እምን ንዝዕንቅፈካ ንጉዛው ነገር ክገልጽ አይኮነን ተጠቂምሉ ዘሎ እቱን ሐው በቀጻል ዘፍቅር አማኒ በቀጻሊ ኣብ ጽፍሒ እቲ ብምግላጽ ኢየሱስ ክርስቶስ ዝመጸ ብርሃን ይነብር ምዃኑን መዕንቀፊ ኣብኡ የብሉን ምዃኑ እዩ ዘፍልጥ ዘሎ እቲ ኣብ ተተርጊሙ ዘሎ ኢን ዝብል ቃል ሕጂውን ትቅድም ዝረኸብናዮ ኣብኡ ኢልና ኣሎ او توي حتى انفاتاي وتصفحي ويكاديتي بلكوتيفي نتصبح له نتاي نحوز فكر ابراهام كازلو معنكف خازي بلسو وكيلي وفير زلو سلازي يبلنا الله اتمستواد داي صفحي اتغندسم بملك حتى انفاتاي تصفحي وفيرو مهلا وندما ات ابو تترجم زلو ان اوتوي زبل حرك ابو ابعلو اب جزارسو اب وشتو ስለዚህ ሰብ መንቀፋ ውሽጥ ዝልዋ ማለት
أبصلمات كنبر كله بعلو أبتوش تمعنك في الله أبرهان كنبر كله بعلو أبوش تمعنك في يبلن إزبل النازل الله أتي يبلن تترجم زل أك زبهالك عليه نتسعيب زل قال علو تايك جبر زوفر عليه أبتي يبلن توحيد الله أكتب يه وي زي از عين الزسمع قال يو اتي ايو زترغم قال كايت استن او خلتينا او توحيتنا الله ابت تغرينانا هلو وانا ملكات عنقاصيو اتي ايو زبالي سلاذ حواريا يوحنس اتي نبأمنت حو بقصال الزفقرو اماني بقصالي ابراهان صنيعو ابرس منبارو ابوشتو معنكفه خمسه يهلوا يزرغاغصلنا زلا كمتي فقر نبصايا اكياي تغبرون مبارسي فقر مدمدم تحقيا زبل ابرومي 13 قصر 10 تباهل زلا اتنحو بقصال زفقر اماني اب وشتو اب حطيات زودق معنقفي يبلن اتزفكر اماني كل اخايداو صدقاون قنعن ملء فقرن لوهاتني اتنا حواورنا حو بقصال صنيعو زفقرو حو خسلطلون حو خسلطلون كبل صقن كله بو بخفو قنات ايقنن ايو لعل كبل كله دما كوردن كودقون كفو اي حسبني حو خودق كله لعل زبله خوينا يسمعني نحو بخفو كبلص الله يحسبني كم حو غيرون نافقره خلص كفو كغبرو اي فتنني مخنياتو اب حق في تنحو زفقره اماني كفو سمعت كني تنكل صلي اصو دنغاصه بوتاي بلمن اتي بزمجد زنحو بقصال صنيع زفقره اماني اب هيوتو بزح ربح يزركب سلازن هيوت امنتي زهانصان كاب كفو زحلوان كاب مجد فقرن لعل خالق مجد يلبون لذي اتهيوات بتخكل كهان زدلي كاب كفو خا تحلي خنبر زدلي بمجد فقري يخنبر اتزبلص مجدي امنت كريستنا مجد فقري صلي اب حدغنيا منفسا ودقت زعنقف وشطاو معنقفي الله اتنحو بقصالي زفقرو غنا كابتي اب منفساو ودقت زهتف معنقفي يحلي سلازي تنحو زفقرو ابراهان اتي بملباس سغا غويتانا يسوع كريستوس كبره زجمره برهان حدش زمن يزنبر ابو وي ابوش تدما معنقفي يبلن ابوش تنحو بمفقارو ابراهان صنيع زنبر اماني معنقفي يلبون بمنصرخ اصلمات اب حدغنيا منفسا ودقت زودق وشطاوي معنقفي اتنحو بقصال صنيع زفقر امان دما كاب كمز زبله اب طفات زهتف صلي يحلي قطر 11 قلطف لنا خنكيدنا ربع ساعات اللاتنا اتنحو صلوغنا اب صلمات يزلو اب صلمات وني ملالس صلمات نعينتو سلازعرو دما نابي كم زخيد ايفلطن ايو اتنحو صلوغنا اب صلمات يزلو إلنا الله اتاغنا تبل قال ابو زلان قلب اللهنا مسقطر 10 تزنغور حساب نحوز فكر منصر مناصير يقارنهم الله نخلت يوم امنتي تم قال يوم نحواتهم زفقرو تم قال يوم غنا نحواتهم صلوا منصر مناصرهم زله نعلماويانن نامنت كريستياناتنا يكونن زقارنهم زله نقلب اللينا ابت قطر 10 اتنحوز زفقرو ابراهان يزنبر معنقفون ابو يلبون إلو صنيح نبره حج خانة زقنا تترجم زلة دز بحالا قراناي مسس أمراي زامرحو اتنحوز صلوغنا عب سلمات إزالله عب سلمات وني ملالس سلمات نعينتو سلا زعيرو دما نابي كم زغيد أي فلتنيو إلو الله اتنحوي لو زلة قلت في حليفة يوك خيد إيه سلا زرعنا يوم اتزصل اويل وزله تاسواس طرح كتنتنا از حلفه غزي قصري تشعت سلازرعنايو
حت سماياي نصل قصري تبعتاي صوتا هلو اوان جبيرا وعمد وسانا يوتقسا وقصل ويكا ارتيكولار بارتيسيبل ايو نغلبلو انا اتمصلا زترغم قال قد محج سلازرعنا يحلف ليك خيده اتقسا وقصل بملكع هلو اوان وي بريزنتنس وفير مهلاو دما قبري اتقسا وقصل مس قبري اتقند قصت مول حساب بحنسا وي بادراغا مالت simultaneously or concurrently مخانم زغبرو تسواسو ينغرالو نقلبلو اتي خنحزو خالق يونت مصحف قدس كم غرنا خنردايس دغاغمم زلخوتم سواسو يتنتنم زلخو اتقند قصت مول حساب كا اتي ايو زلو تترجم زلو استن زبحال قدم ون زرعنا يوي سلازي اب صلمات مهلاون نحو خامس لان مكايتيم نحونا صلاه خلص برهان كلها يخلني تغباراوي وي منبابراوي مهلاو اذا نغرنا زلو اتعب صلمات الو زلو قد محج سلازرعنا يو حلف اليك خيده ايو زلو قالنا الله سالساي اكل نصل قصر هلو اوان عملكات عنقصتي ايمي زبليو اتزنغرنا زلخات قص بملك هلو اوان وي بريزنتنس وفير مهلاو اتنحوز صل اماني كل ساعه بغصال صنيعو اب صلمات الله يزبلنا زلت سواسو لك اخمت اب قصر الشعات تزبلنا ابرهان الله زبل نحوها از صل كسا حجاب صلمات يزلو زبل حساب يزدغمو زلو سلازي بزغل دما صلئن صلماتن كنصاصلو زي يخلو مكايتي فقرن برهانن بمنصور دما خنصاصلو زي يخلو مكايت مخانوم ايو افليطنا زلو ابز حرج زدما ابت بزي فقر مخان مالت ابتي نطيف كاصلاي حوها مخان طراي اتكريو تزاري بزلو ابزي حرج زي ابت زغصل الحرج اب صلمات ون يملالس دما نابي كم زغير يفلطن إلنا اتون تترجم زلو مستصامراي اتحساب يقصل كم زلو يزنغرنا زلو اتعب صلمات اتسكوتي يازبحال دغاغيمنا سلازرعنا يحلف اليك خيده اتا يملالس إلنا زلو القربلنا خنرياينا بري باتي زبحال قاليو سالساي اكل نصل قصري هلو اوان جبيراوي عمد عملكات عنقصتي بري باتو زبحال قسي قد ما سفينا تزاتينا لو علنا اب قصر شدشته اي سلازي نتقالنا بكلته خفافيله حجايت انتنا الله مالتي اتقال معلتاوي اخايدان انبابران كجلص وستزاوي عين الترجم حازيلو دما اب حدش كدان 45 غزي وفيرو الله نا خايدا مالت ممللاس نابرا قدان نبابرا تجلس نتم تزرزيرم زلوا 45 كستاتو خا ابتي عودو نباباوي خللاتهم زم حلالف وتطنققنا بمصنع نتيتهم زدحنا امنت خنملالسو زغبا املاخ زقبلو املالسا بغبو كنسو علي كالنايم هوري يوحنس كا نمعلتاوي اخايدان انبابران ممللاس امنت خجلص ابتن ملختاتو دغاغي متتقيملو الله ام معراف حدا قطر 6 قطر 7 ام معراف كلته قطر 6 حجيخا قطر 11 اب كلا يوحنس كا معراف حدا قطر 4 سالسا ملختي يوحنس ون حنتياتا معراف قطر 3 او فيرو الله ابزعود نباب زخا اتن بامنت حوز صل اماني بتمعلتاون من نبابراوي اخايدون املالسون ابصلمات ايو زملالس كبليو تتقيملو زلا اتقص بملك هلو اوان وفير مهلاو اتن حوز صل كل ساعه بغصال صنيعو ابصلمات مخان زملالس اتسواسي نغرالو اتقص بملك جبيراوي عمد وفير مهلاو دما اتن حوز صل اماني انقيدون انقيلون نطيفو ابصلمات يملالس مخانو تسواسي نغرالو مالت مريصو
كونيلو أبصلمات كملالس وسينو كم زملالس ينقرنا له اتقص بملك عملكات عنكت وفير مهلاوخا اتنا حوز صل اماني ابصلمات مخانو زملالس نحواريا يوحنس غود كوين زرعايو زنبرخون حق مخانو اتسواسي ينقرنا له حواريا يوحنس ابتقدماي معراف ونتي مس املخ طعين موقن حبرت زيب الاماني ابصلمات يملالس مخانو ابت معراف حدا اب قطر شدشته مسو حبرت علني الناس أبصلمات أنت تملالسنا نحسو حق ون أين جبرن إنا زلنا إلو نجيرنا على سلازي أتنا حدا أماني أبصلمات نخم ملالس تنقي زخنوا أتمس أملاح طعين موقن حبرت زي مهلاون مس حو أماني طعين موقن حبرت زي مهلاون يوم مالتي أتدمع زبلك على يغسل على حسابي يغسل كم زلوا إذا نجرنا زلوا نابي زبل تترجمه هو زبهال قال الله وترو نتي نابي إذا سمع ترجم حازل زوفر توسخ قصير كم زخيب تترجمه هو باجي زبهال قال أقول لنا مخياد ترجم ثالثة أكل نصل قصره اللوان كبيرة وعمد عمل كاتي عنكتي هو باجو زبهال صمر قصيو اتهبو زبهال قال بيان كمي ابتحتي زي سمعت رقم زب مستواد داي اتعقو زبهال كندي قندي اتقصي دما مخياد ممرح ممصا زي سمعت رقم يهب كلت يوم بحدا مستثمر ما بيان مخياد كمي مخياد ابتحت مريحنت مخياد ابتحت سلطان مخياد وي ابتحتي مريحنت ممصا ز سمعت رقم زب قصي اقومو اتي قصي بملكع هلووان وفير مهلاو دما بزعبا اتخل صعب قصالع يزخدو مخياد يزارب مهلاو اتسواسي ينقرالو اتقص بزعب ملكع قبيرا وعمد وفير مهلاو خا بزعبا انكتي انكيلون نطيفو قبر مخياد انا قبره زخدم مخياد يزارب مهلاو تسواسو ينقر الله ات اي تترجم زلو اوك زبحال نقصي علو تايك قبر زوفر قاليو اي فلطن إلنا الله تعمفلات تترجم زلا اويدن تبحال قاليا فتصم كتوت اوان مالت perfectness قبيرا وعمد عملكات عنكستي اي دو زبحال قصي زقصي زخا مفلات مرأي بعينها مرأي مستوعل زسمع ترجم زهب قصيو أبروسي دما نتعمم علامة ختفصم تدلاي زغنا فلتت ويبلحت مونان زسمع حساب كقل الزوتر قالي فري تكس تبحالات صحفاينتي راجر تبحالات صحفاين اللونغستيك كيت ذا غريك نيو تستامنت زبل مصحفهم بشحنت شعات مئتن سمانيان كلتن تحاتمي أبقى شدشت مئتن إسران 4 إلو من الله سقال زقل صنطاي نتأممي علامة خطفصم تدلاي زغنة فلتت ويبلحت مونان سلازي تعب صلمات زمالالس نحوز سل نابيك خيدن كميك ملالسن كم زقبو نتتأممي علامة هيوات كريستنا نخفصم زخوله فلتت يبلن يزبلن نازل بز مزارع عزن نز ترقم ز حازلن زقال زاستات شدشت ميت غزيا بلا بحدش كدان وفير الله كابتينه تزدل علامه خطفصم زدل فلتات وي بلحات مهلاو ز سمع ترقم زب اويدا زبحال غندقال زمصقس دماي حواريا يوحنس دما نتجنزابي عاوي امبر زيتو مكراو فلتت زسمع ترقما حزيلو عبزا قدامي يتملختو زيات راي عصرتو حمشته غزي او فيرو الله اتغزي سلازي يفقدلنا حلف يلو يوم خيد الله جن مفلاط كابت حده دت كريستنا بتمكراو مجدن نبرل خمزلنا زري حساب زقلص ابزا ملخت زيات تدغاغي مو فيرو زل قالي اتقصب ملكع فصم
ويكتوت اوان وفير مهلاو اتما بصلمات زملالس حنسا ابي كم زخدو زي فلطو مسكونو وصيت بقصال زي فلطو خوينم يقصلو مخانم تسواسي نغرالو اتقص بملكع غبيرا وعمد ويكا اكتيف فويس وفير مهلاو دما اتما بصلمات زملالسو انقيلومن نطيفوم ابي كم زخدو زي فلطو خوينم مخانم تسواسي نغرالو ስለዚህ እቲ በእምነት ሓውኻ ምጽላዕ ኣብ ህይወት እቲ ዝጸልእ ኣማኒ ንኹሉ ምስትውዓል እቲ ዝኸደሉ መገድታትን ኣንፍ ጉዕዞታቱን ይዘስእን ስለዚህ ክትጸልእ ከለኻ ነቲ ሰብ ኣይኮንካን ትጎድኦ ንገዛእ ርእስኻ ኢኻ ትጎድእ ጉድኣት ኣብ ህይወትካ ኢኻ ተምጽእ ከምቲ ኣበይ ከም ዝኸይድ ዘይፈልጥ ሰብ ኮለል ዝብልን ኣብ ዓብይ ሓደጋ ዝወድቕን እቲ ብሰርነ ሓውብ ምጽላውን ኩሉ ኣንፍ ጉዕዞታቱ ዝሰኣነ ኣማኒ ድማ ኾሙ ኣብ ዓብይ ሓደጋ ይዝነብር ዘሎ ንምንታይ ኩሉ መንፈሳዊ ኣንፍ ጉዕዞታቱ ከም ዝስእን ድማ ሐዋርያ ዮሐንስ ኣብቲ ዝስዕብ ሓረግ ጸልማት ንዒንቱ ስለ ዝዕሮ ኢሉ ነጊሩና ኣሎ ቅንዛ ሓደግ እዚኣ ክጽላ ይኹዳየ ወላታ ሰዓትና ተኣኸለ ተጸመሙን ኢኹም ንሒደት ደቃይቕ እቲ ጸልማት ንዒንቱ ስለ ዝዕሮ ዝብል ቅርብ ኢልና ክንሪኦን ኢና እቲ ስለ ተተርጉሙ ዘሎ ሃቲ ዝበሃል ቃል ማለት ንሱ ድማ ንሱ ከዓ ንሱውን ብምኽንያቱ ከመይሲ ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ መስተጻምራ እዩ መግለጺ እቲ ብቕድሚኡ ተባሃለ ነገር ስዒቡ ቀሪቡ ከም ዘሎ ንሓበረ ክጠምር ዝወፍር መስተጻምራ እዩ ናበይ ከም ዝኸይድ ኣይፈልጥን እዩ ንዝተባሃለ ሓሳብ እዩ ዝገልጾ ዘሎ መግለጽናቱ እዩ ዝህብ ዘሎ ጸልማት ኢሉና ኣሎ ስኮትያ ትብል ቃል ሕልፍ ኢለያ ክኸይደ ንዒንቱ ዝብል ቃል ኣብኡ ኣሎና እቲ ናብዒንቱ ተተርጊሙ ዘሎ ኦፍታሎሞስ ዝበሃል ቃል እዩ ኣዒንቲ ዝብል ትርጉም ሓዚሉ ዝወፍር ቃል እዩ ኣስታት 103 ግዜ ብሓድሽ ኪዳን ወፊሩ ዘሎ ቃል እዩ ነዞም ተኸሲትሎም ዘሎ ጥቕስታት እዚኣቶም ድማ ኣብ ገሊኦም ነቲ ቃል ንቃል ዓይኒ ዘስምዕ ትርጉም ሓዚሉ ኣብ ገሊኦም ከዓ ነቲ ብኣዘራርባ ውስጠ ዓይኒ ዘስምዕ ትርጉም ሓዚሉ ወፊሩ ኣሎ ሐዋርያ ዮሐንስ ከዓ ኣብዛ መልእኽቱ እዚኣ 3 ግዜ ወፊሩዎ ኣሎ ኣብቲ ምዕራፍ 1 ቁጽሪ 1 ረኺብና ኣለና ኣብዚ ከዓ ንረኽቦ ኣለና ሕጂ ኣብቲ ቁጽሪ 16 እውን እንድሓር ኣብዚ ምዕራፍ እዚ ክንረኽቦ ኢና እቲ ዓይኑ ወይ ከዓ ዒንቱ ክትርጎም ከሎ ኣውተው ዝብል ክንድስም ኣብኡ ኣሎና ዘዕሮ ተተርጊሙ ዘሎ ኤቱፍ ሎሰን ዝበሃል ግሲ ኣሎና ሳልሳይ ኣካል ንጽል ቁጽሪ ቀዳማይ ኤረስቲ እዋን ገቢራዊ ዓምድ ኣመልካቲ አንቀጽ እቲ ቱፈሎኦ ዝበሃል ግሲ እዩ እዚ ግሲ ዝኻ ምዕዋር ዝብል ትርጉም ሓዚሉ ዝወፍር ግሲ እዩ በዚ መዛርዕ እዝን ነዚ ትርጉም ዝሓዚሉ ኣብ ሓድሽ ኪዳን 3 ግዜ ወፊሩ ኣሎ ኣብዚ ረኺብና ኣለና ኣብ ካልኣይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 4 ቁጽሪ 4 ኣምላኽ ዝዓለም እዚኣ ንሓሳብ እቶም ዘይኣምና ዕሮ ክብል ረኺብና ኣለና ኣብ ወንጌል ዮሐንስ ምዕራፍ 12 ቁጽሪ 4 እውን ረኺብናዮ ኣለና እቲ ዕውር ዝብል ቶፉሎስ ዝበሃል ቅጽል ወን ካብኡ ዝመፀይ ዝቃል ዝቅጽል ዝኻ 53 ግዜ ብሓድሽ ኪዳን ወፊሩ ረኺብና ኣለና ሐዋርያ ዮሐንስ ኣብቲ ወንጌሉ ነቲ ግሲ ድማ ኢሳይያስ ከም ብሓድሽ በዒንቶም ከይርእዩ ብልቦም እውን ከየስተውዕሉ ከይምለሱ ኣነ ከዓ ከይምሕሮም ኣዒንቶም ኣዖረ ንስያታ ቃል ልቦም እውን ኣትረረ ኢሉ እሞ ስለዚ ምእማን ሰኣኑ ኢሉ ተጠቂሙሉ ኣሎ ሐዋርያ ጳውሎስ ካብ ካልኣይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 4 ቁጽሪ 4 እቲ ብርሃን ወንጌል ናይ ክብር ክርስቶስ ንሱ ከዓ ምስሊ ኣምላኽ ምእንቲ ከይብርሃሎምሲ ኣምላኽ ዝዓለም እዚኣ ንሓሳብቶም ዘይኣምኑ ኣዖሮ ኢሉ ተጠቂሙሉ ኣሎ ንሱ እዩ ትግሲ ኣብዞም ተሓቢሮም ዘለው እቲ ግሲ ዝወፈረሎም ክልተ ውፍረታት እዚኣቶም ድማ ወንጌል ዮሐንስ ምዕራፍ 12 ቁጽሪ 39-40 ካልኣይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 4 ቁጽሪ 4 ከዓ ንዑረት መንፈስን ንዑረት ኣእምሮን እቶም ዘይኣመንቲ ክገልጽ ይወፊሩ ዘሎ ኣብዚ ዓሚምናዮ ዘለና ጥቕስ እዚ ብመንጽሩ ግና
ማለት ኣብ ቀዳማዊ መልእኽቲ ዮሐንስ ምዕራፍ 2 ቁጥሪ 11 ሃዋርያ ዮሐንስ እቲ ንሓውዝ ጸሎ ኣማኒ ኣብ ጸልማት ከም ዘሎን ኣብ ጸልማት ከም ዝመላለስን እቲ ጸልማት ንዒንቱ ስለ ዝዕሮ ዓበይ ከም ዝኸይድ ከም ዘይፈለጥን ክገልጽ ይዋፊርዎ ዘሎ እቲ ኣብ ተቀዳማይ ሓረግ እዚ ጥቕስ እዚ ቅድም ኣብ ቁጥሪ 9 ዘሎ ሓረግ እዩ ደጊምዎ ዘሎ ኣብ ርእሲ ግና ነዛብዚ ነጥቢ እዚ ዘሎ ሓረግ ንዒንቲ ዘዕውር ሓይሊ ጸልማት ክገልጽ ወሰኸሉ እቲ ዝገልጾ ዘሎ ዝዓወረ ኣዒንቲ ከዓ መንፈሳውን ሞራላውን ኣዒንቲ እምበር ስጋዊ ኣዒንቲ ኣይኮነን እቲ ግስብ መልክዕ ቀዳማይ ኤረስቲ እዋን ወፊሩ ምህላው እቲ ጸልማት ንዒንቲ እቲ ንሓው ዝጸልእ ኣማኒ ኣብቲ ዝጸልዓሉ ንቁጣ ግዜ ከም ዘዕሮ እቲ ሰዋሱ ይነግር ኣሎ እቲ ግስብ መልክዕ ገቢራዊ ዓምድ ወፊሩ ምህላው ድማ እቲ ጸልማት አንቂሉን ነጢፉን ንዒንቲ እቲ ንሓው ዝጸልኦ ኣማኒ ይዕሮ ምዃኑ ተሰዋሱ ይነግር ኣሎ እቲ ግስብ መልክዕ ዓመልካት ዓንቀጽ ወፊሩ ምህላው ከዓ እቲ ጸልማት ንዒንቲ እቲ ንሓው ዝጸልእ ኣማኒ ይዕሮ ምዃኑ እቲ ሰዋሱ ይነግር ኣሎ እግዚአብሔር ኣምላኽ መስገን ካብ ምዕራፍ 2 ቁጥሪ 12 ክሳብ 14 ዘሎ ብዛዕባ መንፈሳዊ ዕብየት ዝዛረብ ሓሳብ ኣለዎ ኣብ ዝመጽእ ዘሎ ግዜ ክንሪኦ ኢና ንሕጂ ግና ኣብዚኣ ክተኣኽለኒ ኣብዚኣ ደው ከብላየ